السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي بنياتي، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم عند شيوات ام احمد. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. من هذا المنبر وهذا النباتات نقول لكم ابقوا معنا، فرجه ممتعة للجميع. هاي يا اختي، كي ندخلوا الكوزينة قبل ما نبداو نطيبوا نبداو صوالحنا يليق نفوتوا على هاد الروينه. toujours عندنا نفس ال système. الروينه هذه يليق تتنقى من ال potager باش نبداو في شغالاتنا. قولوا لي خواتاتي، كاش تحضيرات الرمضان، كاش ما راكم توجدوا، كاش ما انا ما نوجد والو. نقول لكم الصح، الحق ينقال، زعما والله ما نوجدش انا، sauf الكسرة اللي طحنتها، يبستها وطحنتها ودرتها في ال congélateur. بصح حاجة اخرى ما نوجدش، زعما عندي نهار بنهار. تيقولوا غدوه رمضان ولا تبقى له يومين، نروح نشري صويلحاتي ونشري ravitaillement تاعي وكاع. بصح باش ندير في congélateur هاكا نطيب وندير في congélateur، لا، ما عنديش هذيك الطبيعة. انا قاعدة في الدار ما نخدم ما والو، كل يوم نطيب، كل يوم اصلا مقابله غير الطياب، مقابله الكوزينة. كون ما ندخلش الكوزينة نمرض والله العظيم. هذه هي يليق تبداي كيما هكا، باش كون ما تنقيش هاد الحالة ما تدخليش الكوزينة، ما تقديش تدخلي لها، ما تقديش تخدمي le plan travail تاعك désordonné. هيا قولوا لي في التعليقات كش راكم توجدوا، كش راكم ديروا. ما نعرفش نوجد انا، ما نعرفش نكونجيلي كيما البوراق، الحريره. كاين اللي الحريره يديرها congélateur. هادي من زعما صح، من نطيب تاع 3 ايام 4 ايام، بصح زعما باش نوجدها قبل رمضان ونديرها في congélateur، لا، ما نجمش. اليوم غادي نجيب لكم ندير لكم وصفه، واحد الشوربة ديروها في رمضان خفيفة. تعرفي كي تكرهي من الحريره ديري هاد الشوربة، خفيفة وسهلة في المقادير وما تشدش اليد و vite vite ديريها. هادي الورده تاعي، هادي طبيعية ماشي تاع بلاستيك، طبيعية هذه تاع البوطوس. دائما نسقيها ونقي لها الورق تاعها من الغبرة وكاع. هيا هنايا اليوم غادي نبداو الروتين بالشوربه. الشوربة اللي غادي ديريها في رمضان كي تكرهي من الحريره، هي الشوربة اللي ديريها تعتمديها. شوفي، اكدي لي على التقليه، باين نقول لك الوصفات ومن بعد نسرع لك الفيديو باش ما يجيكش واعر، باش ما يجيكش ثقيل. هذا الحشيش تاعنا ننقو فيه bien sûr، ديري الورقة اللي تكون frais، ومن بعد قلي اللحم الاولى، غير la carcasse، قلي اللحم، قلي، زيدي عليه البصل وزيدي عليه الطوماطيس. الطوماطيس نقيها، دوك تشوفيها في الفيديو، وقلي كل شيء. اكدي لي على التقليه نص ساعة وهي تتقلى. من بعد ديري الطوماطيس تاعك تاع القوطي، الملح، الحرور، les épices كاع، فلفل احمر كاع، وديري المغالي وخليها تتقلى وخليها تطيب تاعك، طيب مليح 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 واحد نص ساعة ولا. من بعد طحني، ديري لا الشوربة تاعك vermicelle ولا لسان الطير ولا اللي تبغيها. ايا وشوية حشيش من الفوقه والليم، والشوربه تاعك وجدت باذن الله. غادي نخلي لكم الفيديو مسرع باش ما تكرهوش من الفيديو، وفرجه ممتعة للجميع. هنا نبداو نقلو اللحم، لا هي la carcasse. بعد ما درنا la carcasse تاعنا تقلى، نقطعي البصل طريفات صغيرين. ايوا وديريهم، زيديهم على اللحم تاعك la carcasse، وديري الملح، غير الملح باش البصل يتقلى لك بالخف. من بعد قطعي الطوماطيس، الطوماطيس قلعي لها القشرة تاعها، ما تخليهاش بالقشره، قطعيها طريفات وديريها تتقلى مع البصل واللحم. هاد الشوربة ما فيها لا كروطه لا زرود لا كابويه لا والو، غير البصل و la carcasse تاعك والطوماطيس والحشيش، هذا مكان، شوية les épices، الطوماطيس تاع القوطي. هاي ها قلعنا لها كاع الجلدة، راني نسرع لكم في الفيديو باش ما تكرهوش. طرفيها طريفات وزيديها للحم والبصل تاعك، قلي مليح، قلي، اكدي لي على التقليه نص ساعة وانتي تقلي فيها. هذه سرها في التقليه، كاع اللي ما درتيش معاها اللحم معليش. من بعد قطعي الحشيش تاعك هكا، قطعي كيما راني نقطع فيه هكا. الوريقات خليهم للتالي، وهادو الجذور والاخر ديريهم يتقلاو مع اللحم والاخر يطلقوا ريحتهم شابه. ديري les épices تاعك هادو، هذا قطعية رقيق. باش ديريه من طيب الشوربة تاعك، من توجديها خليه على جهة هكا. ديري les épices تاعك، les épices غير سكنجبير، هنا درت الطوماطيس تاع القوطي، ديري سكنجبير، الملح صح درنا في الاول، حرور، فلفله حمراء، مرق تاع مكعب مرق دجاج، ومرقي بالماء غالي وخليها طيب على غرضها. هنايا الوصفة الثانية نديرو الروز. شوفي ديري 3 كيسان تاع ماء، كاس تاع روز، هنا راني نطحن فيها، هنا راني نطحن فيها. هنا الشوربة تاعنا بعد ما طبخت درنا لها الحشيش، عدلنا الملح ودرنا ال vermicelle تاعنا، خليها تغلي شوية وطفي عليها وغطيها وخليها. هنا ولينا ال croquettes تاعنا تاع الروز بالفرماج. شوفي الروز تاعنا درناه يغلي مع شوية كركم شوية ملح، هذا مكان. ديري مين يغلي مليح مليح يطيب لك الروز يولي معجن، يليق يولي معجن الروز تاعك، خليه يبرد. حلي ديري الفرماج، اي نوع من الفرماج تاعك ديري فيه، قلبي البوله في يدك، ديري فيها مكعب تاع فرماجه، بلعيها، ديريها في البيض وديريها في la chapelure، هذا الخبز المطحون باش ما ترميش الخبز. هيا ورمديها في la chapelure وقليه في المقله، يجيك شباب خير من المعقوده، ينتكلك خير من المعقوده. انا ولادي يبغوه وما يبغوش المعقوده. هيا ها ولا قليناه، ها ولا رمضناه في البيض ومن بعد رمضناه في la chapelure. ديري هكا كويرات صغيرين، رمضية في البيض من بعد la chapelure، هيا وديريه يتقلى. اولا رانا نقلو فيه وقلبي على الجهة يكون doré هكا، خليه يحمر يجي شباب. خواتاتي جربيه والله ما غادي تندمي. ها ولا شوفي كي يجي علامة وبنته شابه من الداخل، surtout مع الفرماج. هنا نسيت باش نحل لكم حبه تشوفوها كي دايرة من الداخل، بصح جا شباب ما شاء الله. هيا اللي راه صايم صحة فطوره، اللي صايمه صحة فطورها، شهيتكم في الجنة خواتاتي. مرحبا بكم عند شيوات ام احمد. ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء لفيديو اخر ان شاء الله.